عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي التلاميذ الأولى بكالوريا، سواء علوم تجريبية أو علوم رياضية. مرحبا بكم على الفيديو الجديد. دائما في دروس الفيزياء هذا النهار غادي نديرو تمرين في لو شابيتر ديال لينيرجي سينيتيك. غادي نشوفوا هنا واحد التمرين. دونك نبداو بلينونسي تاع ليكزارسيس. ما تنساوش الا عجبكم بطبيعه الحال الفيديو تشتركوا معنا في قناه فرونسي بور توس، وتخليو لنا واحد الاعجاب الى عجبكم الفيديو، فهمتوا مزيان معنا ليكزارسيس. دونك l'énoncé. Une pendule est constituée d'une bille de masse M égale 200 grammes suspendue à un fil de longueur L égale 1 mètre. دونك عندي واحد لابي، واحد الكره اللي صغيره ولا واحد لابي يعني معلقه بوسط خيط، الطول ديال الخيط هو 1 متر ولا ماس ديالها 200 غرام. On écarte le fil d'un angle alpha égale 70 degrés par rapport à la verticale. يعني في النبله الاولى كانت الكره هي جايه في المستقيم العمودي، داك هو يعني اي كره هي كتكون معلقه بخيط، المكان التوازن ديالها غادي يكون هو المستقيم العمودي، هو الاتجاه العمودي غيكون تما التوازن ديالها. اون ليكارت يعني كحزناها هذيك لابي، جريناها بواحد الزاويه ديال 70 درجه بارابور على فيرتيكال، يعني في لا بوزيسيون ا راه كيبان لكم في التمرين. اي اون لابوندون سون فيتاس انيسيال، وطلقناها بدون سرعه بدئيه. السرعه البدئيه ما كايناش. فاش كنطلقوها ضروري انها غادي تدوز على، يعني غترجع للبلاصه فين كانت، غترجع لهذا لا بوزيسيون ديكيليبر ديالها، وغادي تزيد وتبقى تمشي وتجي في الاخر كترجع لا بوزيسيون ديكيليبر. يعني راه قدامكم هذه القضيه، فاش كتجرى شي حاجه كتبقى يعني كدوز، كتعاود ترجع لا بوزيسيون ديكيليبر وتمشي وتولي حتى في الاخر كتعاود تستابيليزا في لا بوزيسيون ديكيليبر. Alors, on donne G égale 10 newtons par kilogramme. Calculer la vitesse de la bille à son passage par la position d'équilibre en position B. يعني غنحسب لك حسب السرعه اللي غادي تكون عند لا بي منين غادي تدوز من يعني نورمالمون غادي تدوز ترجع للبلاصه ديال ليكيليبر، مي غادي ترجع من هنا لبي وغادي تعاود تمشي وغتبقى تمشي تجي في الاخر ترجع. يعني قال لك في البروميير باساج ملي طلقناها في البروميير باساج ما غيكون عندها واحد لا فيتاس، غنكالكوليو لا فيتاس ديالها ملي توصل لهنا. دونك بسم الله غنبدا. دونك لو كالكول de la vitesse de la bille à son passage d'équilibre ou par la position d'équilibre B. هذيك لا بوزيسيون B فاش ترجع ل B. دونك اول حاجه دائما لو سيستيم étudié، عندنا لو سيستيم étudié، نكمل بالازرق معليش. لو سيستيم étudié c'est la bille غادي نشوفوا لو بيلون. دائما في اي تمرين انا كنوصيكم اول حاجه بداو بلو بيلون دي فورس ولا لي فورس اكستيريور كي سيكزيرس سور لو سيستيم d'étudier هو الاول. لو بيلون دي فورس exercées sur la bille. Les forces extérieures اللي كتأثر على لا بي. غنبداو لا فورس الاولى باين لي بانها مرتبطه بواحد الخيط، ها هي. دونك كاين تي لا طونسيون
بوا دائما في اي تمرين لو بوا بي لو بوا دو لا بي. هادو هما لي فورس. عاوتاني كنعرفو بان لا فارياسيون دو لينيرجي سينيتيك ولا ليكسبرسيون بعدا لينيرجي سينيتيك في واحد لو بوين. ليكسبرسيون دو لينيرجي سينيتيك هادي راه درتوها في الدرس في واحد لو بوين ا مثلا هي 1/2 fois m fois va au carré. Mais la variation تغيير تغير ديال الطاقة الحركية من نقطة لنقطة أخرى كنديرو هو لينيرجي سينيتيك فينال في لا بوزيسيون فينال موا لينيرجي سينيتيك في لا بوزيسيون انيسيال. هنا عندي لا بوزيسيون انيسيال اللي بدات منها ديك لا بي هي ا، اي لا بوزيسيون فينال او اللي بغيت نحسب انا فيها لا فيتيس هي بي، يعني من رجعت لبي. دونك هذه لا بوزيسيون فينال وهذه لا بوزيسيون انيسيال. دونك هنا غادي نخدمو لا تhéorème de l'énergie cinétique. Selon la théorème de l'énergie cinétique, on a delta EC. دابا غادي ناخذ لا تhéorème delta EC من واحد لو بوين A حتى لو بوين B. شنو كتساوي la somme des travaux qui s'exercent sur un corps. صافي يعني مجموع يعني تغير الطاقة الحركية من موضع لموضع آخر تساوي مجموع الأشغال المطبقة على واحد الجسم من نفس حينما ينتقل من نفس يعني من موضع إلى نفس الموضع الآخر. هنا غادي نحسب نحاول نحسب هنا نحسبوا بدا لا فارياسيون ديال لينيرجي سينيتيك ونحسب لا سوم دي طرافو وغادي نديرهم يعني متساويين ونحاول نحسب لا فيتيس هنايا في لا بوزيسيون بي. دونك عندي بعدا دلتا او سي من ا حتى بي شنو كتساوي؟ راح نمشيو بشويه نحسبوا بعدا دلتا او سي ومن بعد غنحسب لا سوم دي طرافو ونحطهم متساويين لانهم عندي متساويين هنايا تساوي ومن بعد نحاول نجبد لا فيتيس نحسب لا فيتيس. دلتا او سي شنو هي؟ قلنا هي او سي فينال اللي هي بي موا او سي انيسيال اللي هي عندي هنايا ا. اي عندنا في التمرين قالوا لنا بان لا بي راه طلقناها سون فيتيس انيسيال، يعني هاد او سي ا كما كنت كتبقى قبيله غادي تساوي 1/2 فوا ام في ا، وبما ان في ا كتساوي صفر سون فيتيس انيسيال دونك هذه غتعطينا صفر، غتبقى غير او سي بي يعني 1/2 ام في بي او كاري. كنظن راح مفهوم. دونك دلتا او سي من ا حتى بي هي 1/2 ام في بي او كاري لان او سي ا كتساوي لنا صفر. غنمشيو نحسبو دابا لا سوم دي طرافو. دونك لا سوم دي طرافو ديال لي فورس qui s'exercent sur la bille de A à B شنو هما قلنا لي فورس اللي مطبقه على لا بي كاين دي وكاين بي. دونك سي لو ترافاي دو بي بلس لو ترافاي دو تي. غنحاول نحسبو كل واحد فيهم. هنايا غادي نرسم لكم دي باش يبان لكم شويه مزيان. غادي نرسمو هنايا دي ها هي عندنا و بي ها هي كنتمنى يكون باين. بي ها هي وهكا. قلنا عندنا دي شنو تلاحظوا هنا هذا مثلا لو كان هاد لابي غادي تكمل المسار ديالها شنو غادي تلقى غادي دير مثلا كتطلع حتى للفوق غادي دير لنا ان سيرك غادير واحد الدائره وهذا الطول ديال الخيط هذه راه بحال عندك هنا واحد الطرف من ديك الدائره واحد الجزء من ديك الدائره صافي. وهذا الخيط غادي يكون هو الغيوم هو الشعاع والشعاع كنعرفوه يعني عندنا هنا في هذه اللحظه في هذه البلاصه هذه
في هذا الجزء هذا المماس لديك الدائره راه الشعاع تكون عمودي عليه. دونك عندي تي غادي تكون عموديه في كل نقطه، يعني في هذه اللحظه حتى هنايا الا ولات لابي هنا، الا جات لابي لهنايا، هاد لابي جات هنا، تي غتكون هكا، يعني في هذه النقطه بالضبط، في هذه النقطه كتلاحظوا بان التي دائما كتكون عموديه على المسار، على مسار الانتقال. هنايا راه عموديه على مسار الانتقال، عاود هنايا فاش جينا هنا حتى هي عموديه، يعني هنا المسار دائري، وفي كل لحظه في كل نقطه تي عموديه على المسار. بما ان التي كتكون عموديه على المسار، دونك هنايا هذا المماس للمسار هنا في هذه اللحظه مع التي تيكونوا متعامدين، والكوسينوس ديال بي على جوج هو صفر. دونك لو ترافاي دو تي غادي يكون صفر، لانها عموديه، مابقاش الكوسينوس ديال بي على جوج يعطينا صفر. رانا عارفين بان لو ترافاي دو تي في هذه اللحظه، في هذا مثلا في كل لحظه في كل جزء غادي يكون هو تي سكالير، هذيك المسافه الصغيره دلتا ال، سكالير دلتا ال انت تقصد في ذاك الجزء الصغير هو من المسار، هي في ديك اللحظه، يعني وهنا عندنا غادي يكونوا متعامدين. دونك غتساوي لنا تي في ذاك الجزء الصغير دلتا ال، الا ضربناه في كوسينوس ديال الزاويه اللي كاينه ما بين تي وما بين هذاك دلتا ال، غادي نلقاو هنايا بي على جوج، و بي على جوج الكوسينوس ديالها هو صفر. دونك لو ترافاي دو تي كيساوي صفر. صافي، هادشي علاش كنقول لك لو ترافاي صفر، لانها عموديه والكوسينوس عطينا صفر. دونك غادي يبقى لنا غير لو ترافاي دو بي، لان هذه صفر. صافي، دابا غنمشيو نحسبوا دونك لا سوم دي طرافو كيساوي غير لو ترافاي دو بي. غنحسبوا لو ترافاي دو بي، غنشوفوا شنو تيساوي لو ترافاي دو بي. دابا حاولوا تتبعوا عفاكم معايا مزيان. لو ترافاي دو بي عندنا هاد لابي كتنتقلات من هنا حتى لهنايا، زد ا ها هو موان زد بي. دائما كندير انا لو زد يعني ديال النقطه البدايه ناقص زد ديال النقطه النهايه. كنعرفوا بان لو ترافاي دو بي هو ام فوا جي فوا زد ا ناقص زد بي. صافي، ام فوا جي ما فيهاش حتى شي اشكال، بقاتنا زد ا موان زد بي. زد ا ها هي هاد النقطه هذه هنا، وزد بي ها هي. دونك هنا عندي هاد لاكس اللي خدينا ديال لاوتور، عطاو لنا هنايا الزيرو كاين هنا. دونك باش نلقى ديك لاوتور ولا الارتفاع ديال الانتقال، انتقلت لابي من هنا وغادي تجي تولي هنا، غادي تجي الدور غادي تولي لنا هنايا لابي. دونك الارتفاع اللي درت هو هذا، هو اش بي. صافي، الارتفاع هو اش بي، يعني زد ا ناقص زد بي كتساوي هي اش بي، هي هاد المسافه هادي. كنتمنى يكون واضح. وزد ا عندي موان زد بي غادي يكون بوزيتيف في هاد الحاله، لان زد ا هنا ها هي وزد بي هي الصفر. دونك موجبه غادي يكون هنا عندي موجب، غادي يكون لو ترافاي دو بي اي ان ترافاي موتور ماشي ريزيستون. دونك غادي يكون هو ام جي فوا اش بي، وهاد المسافه اش بي. الا ما عطاوكمش زيد في شي تمرين كندير المسافه اش، كنقول بان هاد لالتيتود اش وكنحاولوا نحسبوها. دونك انا خصني نحسب هاد المسافه. باش نحسبوها عندنا هاد المسافه هادي باش نحسبها راه هي هاد المسافه كامله من هنا حتى لهنا. اوكي، غادي نقص منها هاد المسافه حتى لهنا، يعني باش نحسب اش بي هي المسافه او بي ناقص المسافه او اش. دونك اش بي هي او بي من او حتى لبي ناقص المسافه او اش. صافي، كتمنى يكون واضح. او بي من او حتى لبي راه هي ال، هي طول الخيط، لان غير الكوريه كانت هنا ولات هنا، هاد اللحظه ولات هنا، يعني هو الخيط كامل هو ال. اي او اش غادي نحاولوا نخدموا في هذا لو تريونغل هذا، هذا لو تريونغل ريكتونغل هذا قائم الزاويه. كتلاحظوا بانه اش هو الضلع المحاذي للزاويه، هو اش هو الضلع المحاذي للزاويه. دونك غنخدموا بالكوسينوس. دونك كوسينوس هما تلقاو هذيك المسافه اللي بغيتو تحسبوا جايه محاذيه، دونك نيشان كوسينوس.
الا كان جاي اون فاس يعني الضلع المقابل سينوس، نخدمو بالسينوس. دونك كوسينوس نتاع الفا شنو غادي يساوي؟ كوسينوس الفا هو المحاذي، هو او اش على هذا. شنو هذا؟ هو ال، هو الطول عاوتاني الخيط، يعني فاش كانت الكوريه مازال هنا هو ال. دونك او اش شنو غادي يساوي؟ هو ال كوسينوس الفا. صافي. دونك اش بي شنو غادي تولي؟ اش بي قلنا او بي هو ال و او اش هو ال كوسينوس الفا. دونك غنعمل هنا ب ال غتبقى ال فاكتور 1 موان كوسينوس الفا. هنا على هاد الكتابه ديالي ال موان كوسينوس الفا. هادشي اللي لقيت، هذا هو اش بي. وغادي نرجع نعوضو هنايا. دونك رجعوا لهنا باش ما نتلفوش. حسب قلنا لا فارياسيون دو لينيرجي سينيتيك لقيتها كتساوي هاد القيمه، و لا سوم دي طرافو، لا سوم دي طرافو ها هو كان هو لو طرافاي دو بي حنا تقريبا حسبناه. دونك شنو غادي نلقى؟ ها هي لا فارياسيون دو لينيرجي سينيتيك اللي هي 1 على 2 ام في بي او كاري. شنو كتساوي؟ كتساوي غير لو طرافاي دو بي، لان لو طرافاي دو بي بقى لنا صافي، لان غتساوي هاد لو طرافاي دو بي اللي هو ام في جي فوا اش، ها هو اش فوا ال فاكتور 1 موان كوسينوس الفا. الفا صافي. وغادي دابا نقدروا نحسبوا في. دابا بانت لينا بان في كاينه، غادي نختزلوا بام مع ام غتمشي، غتبقى لنا في بي او كاري كتساوي هاد 1 على 2 تمشي لي تولي 2 جي فوا ال فاكتور 1 موان كوسينوس الفا. دونك في بي غتساوي راسين كاري دو 2 فوا جي فوا ال فاكتور 1 موان كوسينوس الفا. هاهي غتساوي هاد القيمه. وبتطبيق عددي نرجع ندير واحد التطبيق هنايا يعني باش يبان لكم شنو درت. بتطبيق عددي بسيط نرجع هنا على ديال تطبيق عددي. غادي نلقاو بان في بي كتساوي لو راسين كاري دو فوا جي، عطاونا جي هي 10 فوا ال 1 متر فاكتور 1 موان كوسينوس 70 دوغري. تطبيق عددي غادي نلقاو 3,6 متر بار سكوند. وهنا كنجي عند نهايه التمرين ديالي. هنا يعني حاولنا، انا المهم عندي في هذا التمرين انني حاولت نحسب لكم لو طرافاي دو بي في هذا لو كا، في هذه الحاله تاع اون بوندول. في هذه الحاله كيفاش نحسبوا لو طرافاي دو كا وكيفاش نلقاو لا فيتاس في لا بوزيسيون ديكيليبر. كنتمنى ان شاء الله يكون يعني التمرين فهمتوه مزيان. ولا عجبكم الفيديو كما كنقول دائما اشتركوا معنا في القناه باش يوصلكم منا كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله.